ابني وعيلة العيلة عصبها كلياته قوي. تخيل ابني عمره 5 سنين بيحمل جحش بيد وحده بيرفعه لفوق. جحش؟ ايه. ابني الثاني عمره 11 سنة بيحمل طنبور في حصانين بيدتين وتنتين لفوق. طنبور؟ لك ايه. ابي بينطع الحيط نطحة واحدة بيهد البيت كلياته. نطح؟ لك ايه. جدي عمره 109 سنين. قديش عمره؟ 109 سنين. 109 سنين بيمسك البارودة هيك وبيتعجى. بيتعجى؟ ايه بيدتين وتنتين. ايه بصدقها، لأنه أنت بتعرف البحر الميت؟ ما بعرف غيره. أنا أبي اللي موته.